نحمد ونصلي على رسول الكريم. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن ألقي أمامكم كلمات حول موضوع مسؤولية المرأة وحقوقها. إخواني وأخواتي في الله، المرأة نصف المجتمع أو أكثر من النصف، والمرأة هي الأم والخالة والزوجة والبنت والأخت والقريبة، وهي المربية والمعلمة والحاضنة والداعية، وهي مخرجة الرجال ومربية الأبطال والأجيال، ومعلمة النساء، وهي منشئة القادة والعلماء والدعاة. عباد الله، لقد بين القرآن الكريم مكانة المرأة، فأنزل الله تعالى سورة النساء، وفي القرآن الكريم سورة باسم مريم الصديقة. قال سبحانه وتعالى: واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. سورة مريم رقم السورة 19 والآية 16 و17. وفي سورة المجادلة وثق القرآن الكريم قصة امرأة رفعت مظلمتها إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ألا وهي خولة بنت ثعلبة رضي الله عنها، كما قال تعالى: قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. سورة المجادلة رقم السورة 58 والآية 1. وتأكيدا لرقي المرأة ومكانتها لم يفرق القرآن الكريم بينها وبين الرجل في تحصيل الثواب. قال الله عز وجل: فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. سورة آل عمران رقم السورة 3 والآية 95 و100. والمرأة شريك للرجل في تحصيل حقوقها بما قدر الله وقسم. قال سبحانه: للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن. سورة النساء رقم السورة 4 والآية 32. ومن هذه الحقوق مشاركتها للرجال في البناء الحضاري والإعمار. قال صلى الله عليه وسلم: إن النساء شقائق الرجال. رواه الترمذي رقم الحديث 13 و100. أيها المستمعون الكرام، ولضمان النشأة الصالحة للمجتمع فقد كفل الإسلام للمرأة الحق في التعلم، ففتح لها أبواب العلم، فكان صلى الله عليه وسلم يفرد للنساء يوما يذكرهن فيه. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال النساء النبي صلى الله عليه وسلم: غلبنا الرجال فجعل لنا يوما من نفسك، فوعدهن يوما لقيهن فيه فوعظهن، وأمرهن فكان فيما قال لهن: ما منكن امرأة تقدم ثلاثة من ولدها إلا كان لها حجابا من النار. فقالت امرأة: واثنين؟ فقال: واثنين. رواه البخاري رقم الحديث 101. فاجتمعن فأتاهن رسول الله صلى الله عليه وسلم فعلمهن مما علمه الله، فأسهم هذا التوجيه النبوي عبر التاريخ في وجود نابغات من النساء المحدثات والفقيهات والعالمات في سائر علوم الدين. قالت السيدة عائشة رضي الله عنها: نعم النساء نساء الأنصار، لم يكن يمنعهن الحياة أن يتفقهن في الدين. رواه مسلم رقم الحديث 32 و300. وقد علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم احترام المرأة وتقدير جميلها باحترامها أما مربية. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رجل: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن الصحبة؟ قال: أمك ثم أمك
ثم أمك ثم أبوك ثم أدناك أدناك. رواه مسلم. رقم الحديث 48 و500 بعد 2000. وقد أمر الله عز وجل حسن معاشرة الزوجة. قال تعالى: وعاشرهن بالمعروف. سورة النساء. رقم السورة 2 والآية 19. إخواني وأخواتي في الله، إن الوفاء بحقوق المرأة نهج شرعي حضاري يتكامل بأداء الواجبات الملقاة على عاتقها، ومن أنبل واجباتها القيام برسالتها التربوية في البناء الأسرة واستقرارها. فالمرأة هي الأم التي ترى أبناءها بالتربية الهادفة والمتابعة الهانية فلا تغفل عنهم. والمرأة هي الزوجة والسكن الذي يركن إليه الرجل ليستمد من الطمأنينة والاستقرار. قال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. سورة الروم. رقم السورة 30 والآية 21. ومن رعايتها لبيت الزوجية الإحسان إلى زوجها وأهله وحفظ ماله والحرص على اسمه وسمعته وعمله. والمرأة سكن لزوجها والرجل راع لامرأته، ولكل منهما حقوق وواجبات. وقد اهتم الإسلام بها اهتماما بالغا، فأولاها حسن الرعاية وكامل العناية، وبوأها مكانة مرموقة في الحياة لتؤدي دورا فعالا في بناء المجتمع وإعداد الجيل الإنساني وتربيته. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، والأمير راع والرجل راع على أهل بيته، والمرأة راعية على بيت زوجها وولده، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. رواه البخاري. رقم الحديث 205,000. قد أوصى رسول الله صلى الله عليه وسلم المجتمع أن يكونوا محسنين بالمرأة، فقال صلى الله عليه وسلم: واستوصوا بالنساء خيرا. رواه البخاري. رقم الحديث 86 و100 بعد 5,000. والمرأة هي البنت التي تكون فخرا لأهلها وذخرا لوطنها ورفعة لمجتمعها بالمحافظة على دينها وأخلاقها وقيمها، فيكسوها الوقار، فتكون كمريم البطول في طهرها، وخديجة في وفائها، وفاطمة الزهراء في برها، وعائشة الصديقة في علمها، رضي الله عنهن جميعا.